احنا رباط حق وعلي ما نلحق منظم راسنا لمن يصير الطاق. احنا رباط حق وعلي ما نلحق منظم راسنا لمن يصير الطاق. ما نبرد ابد لو صار بي ازمات. احنا الوضع الشارع البصري ترى هاي امانه اوصلها لك. البطاله بالبصره حدث ولا حرج. العماله الاجنبيه بالبصره 105 دوله. يا استاذ رامي انت تدري بالحال كل شيء. صح يا استاذ رامي؟ البصره خط الفقر يعني خط الفقر يعني هاي امانه اوصلها. انا لا اجامل بها ولا انا نازل بالشارع بالمترات. يعني البصره بحاله يرثى لها. يعني ربع دينار يعطي ابنه ما. واستاذ رامي اكثر معاناه تدري بها. يعني 100 دوله يعني شركات اجنبيه بالبصره وشعبها بطال البصري. شعبها يعني والله يعني يجيك الياباني والهندي والباكستاني يعيش بالبصره وانا ابن البصره كاتلني السرطان وكاتلني المرض. شيء بس الدخان. نبحث بالاسباب والحلول. انا حتى بيقولوا لي خمسه برميل من النفط. وين؟ صار 17 سنه انا سامع بالحشام. جيد ما يطلق يعني. وين؟ هذا السياسيين هذا يقول لي ذاك يقول لي وذاك يقول لي. ثبتها بصندوق. الدولة لا، الحكومة ما عندها فلوس. أنا لا يدري فلوس. ما عنده لا يدري بس لا يسلم حقي. لا استاذ محمد هسه ما عندها فلوس. كانت ميزانية انفجارية. أرد بال 2008 و 2009 وين وضعنا كان كله وين راح؟ شيخ نلتفت لو نكمل. ما نبغى نبد لو صار بي ازمات. نحكي بصوتنا ونسولف معلق علمتنا اللي